كان رحف المقيد من مخيم جباليا فوق أحد ركام البيوت التي استهدفها الاحتلال الصهيوني، وما زال تحت هذا الركام عدد كبير من الشهداء تحت الأنقاض، تحت هذا الركام الذي أنا أجلس فوقه. كل هذا من الاحتلال، كل هذا سواه هو. بس تخلص الحرب لا ضل مكان نروح عليه ولا نزوره، المتاحف دمروها، صاروا يدفنوا الناس في الطرق، الناس بطلت تعرف تتحرك. رمضان جاي علينا وعليكم، كل عام وانتم بخير. انتوا هتنتلوا دوركم بالأكل بالخضار وبالفواكه، هتتسحروا وهتفطروا وهتتحيروا شو هتاكلوا الصبح والمساء، بس احنا اصلا جعانين قبل ما يجي رمضان. انتوا بتستنوا انكم تلاقوا خبر انه اهل غزة ماتت جوعا. احنا يا ناس بشر، احنا بنحس، احنا يا عالم بشر، احنا مش مجرد خبر. ولا بتستنوا ينكتب بالتاريخ اهل غزة مات بالجوع؟ واذا ما ساعدتوناش اليوم وقتاش بدكم تساعدونا؟